لزوجك الجميل، لصديقة جميلة من ذوي الإرادة. صديقتنا الجميلة رغم إنها ولدت بدون صبي، لها إرادة قوية بس حتى الأعرق. صديقتنا الجميلة أيقونة من أيقونة النجاح ورمز لرموز قوة الإرادة. بدون صبي لكنها ابتسامة جميلة تتحدى الأعرق وتواجهها بكل شجاعة وعزيمة وإصرار. تحديات كتير بتقابلها لكنها بقوة إرادتها وعزيمتها تتغلب عليها. شخصيتها الاجتماعية وروحها المرحة رفضت الاستسلام لليأس، رفضت الهزيمة والانكسار. قوة الإرادة تتغلب على كل صعب وتواجه كل تحدي. صديقتنا الجميلة قوة إرادتها وعزيمتها تتحدى أعقدها، تتحدى نظرات المجتمع السلبية تجاه الأشخاص ذوي الإعاقة. بتعيش حياتها حياة سعيدة رغم ألمها ومعاناتها. صديقتنا الجميلة قوة إرادتها وعزيمتها نجحت في تحويل الإعاقة لطاقة واليأس الفشل لنا.